هدر. قادر ولا ماكش قادر؟ قادر قادر. Bonsoir المغاوير، كيفكم؟ شكون انت؟ واش اسم تاعك؟ انايا اسمي لولو وبزاف متوحش و agressif. ها. واش هاد الاسم؟ دير اسم تاع رجال باي ابوك. مالا سميني لولو الخطير، خطاكش انيا دمي راهو يفور، دمي راهو يفور، حاب نطلع للارهاب نقتلهم كامل. لا عقل بلا عقل، انت كنت طلع للجبل نلقاو فيك غير وضرك، لازم نديرو لك test. هيا اهبط 10 مضخات. 10 مضخات بركة. هوف هوف هوف. احبس احبس، شراك دير؟ مضخات معناتها les pompes. صار تحكي على هذوك اللقطات اللي في الشلوار. خطينا خطينا منهم خطينا. قسنطيني عطيه الجدره. وما كانش عندكم نهزه frottoir ولا مصلحة. راك استهزأت بزاف، عندك فرصة واحدة تخرج النزال مع القسنطيني، كنت تخسر ما نقبلوكش. 1 2 1 2، انا ومامي في البحرين. هو خلينا نديرو ساندويتش حضارات، راني جيعان. ايه اللي راكو تهضروا عطيت التصويطه. هاك ليسك. ياي حضارات، وحيضربني هذاك الغول هذاك المتوحش. قسمتني صاي حبس علينا، هذا كنت تدخل فيه البلاطر المخير وما ينقموش. او ما حبيتش فيك برك، كنت قادر نعطيك كف يدير السطح. اذهب الى الجحيم. انا نعطيك mission، تروح للجبل تلقى راعي ينعتك بلاصة ارهابي وقتلوه وجيبه لنا. C'est normal و bien sûr تبعتني انايا، parce que انا هو le criminel هنايا. 2 hours later. اي يا عمو، انت هو الراعي. راعي؟ ايه انا هو الراعي، واش تسحق؟ يا وش بيك dégueulasse هكا خامج بيف اخ. L'essentiel نعتلي بلاصتو اليوم باش نهز عليه النظرة السيئة. انت تقصد الارهابي؟ انا جيت لهنا باش نأديه، انت راك مستهزئ بيا فهمت؟ Déjà شوف اللقطة هذه ولا اللون يهو. هلا ببني، هلا براسول، انا هو الراعي اللي تحوس عليه. مادام انت هو الراعي، ما شكون؟ انا هو الارهابي، هيا كامل نروحوا للجنة الى فردوس الله. يا ماما.